والصلاة والسلام على رسول الله. ان شاء الله كامل تكونوا بخير، هانين وفرحانين، ويوصلكم الفيديو تاع اليوم وانتم في اتم الصحة والعافية وكل عزيز وغالي على قلوبكم. قبل ما نبدي الفيديو تاع اليوم نقول لكم خوتي نتمنى لكم سنة ميلادية جديدة ان شاء الله يا رب العالمين، ملؤها الخير، السعادة، الفرح، الامان. ان شاء الله يا رب العالمين يثبتنا على طاعته وعلى الطريق المستقيم يا رب العالمين. إن شاء الله يا رب يشافي كل مريض وكل واحد في قلبه أمنية تتحقق وتتحقق طموحات كل واحد يا رب. إن شاء الله حياتنا ترجع لمجراها الطبيعي ونعيش حياة كلها راحة طمأنينة. أهم حاجة القناعة والثقة بالله. كما راكم تشوفوا خواتاتي فيديو اليوم متنوع. درتكم فلوغ، خديتكم معايا نهاري من الصباح لليل كيفاه فوتته في نهاية اليوم. كما راكم تشوفوا خوتي، بالنسبه للوصفه اللي ديسيديت نقدمها لكم اليوم هي الباميه. بالنسبه لهاد الاكله خوتنا المصريين ياكلوها بزاف. ان شاء الله تجربوا طريقتي خواتاتي هذه باللمسه الجزائريه. بالنسبه لحنا في الجزائر الناس بشار يلغاو لها القناويه، فريمون عندها فوائد هايله، خصوصا الناس اللي عندهم السكري، يا رب يشفي كل مريض. كما راكم تشوفوا خواتاتي، في الاول خدينا قطعه من اللحم، زدنا لها البصله، طوماطيش، راس تاع الثوم، وقليناه تري بيان. زدنا شويه تاع لا طوماط كونسونطري، زدنا قليناها معاه. من بعد خواتاتي نمرقو، نبلعو على اللحم تاعنا ونخليوه يطيب. من بعد ما يطيب معنا اللحم نكيو الباميه تاعنا. بالنسبه للباميه نقلعوا لها، انا طريقتي نقلع لها الراس ونقلع لها التالي تاعها. الباميه اللي تجي قاصحه ما ديروهاش خواتاتي، صار لها التنقيه تاعها كيما الخرشف. واذا كان عندكم هذاك اللي تخي شويه نوار برك قشروهم هكا وبالصحه والراحه. كما راكم تشوفوا خواتاتي، من بعد بون بالنسبه للحم درت معاه ملح، فلفل احمر، فلفل اصفر، الكركم، سكينجبير، هذا ما استعملت. من بعد اخواتاتي ما يطيب عنا اللحم نرمي هذيك الباميه تاعي، نخليها 10 دقائق ومن بعد نحل وبالصحه والراحه. هذه الطريقه كما نقولوا درتها على الطريقه الجزائريه، حتى هذيك السلوكه تاعها ما تطلقاش، تجي بنينه بزاف، لانه هاد الباميه تطلق واحد السلوكه شكون تجي ما نعرفكش فهمكم خواتاتي. المهم انا بالنسبه ليا بنتها تجي شويه مايله بين الخرشف والكابويه، بين وبين. ان شاء الله يا رب العالمين طريقتي تنال اعجابكم، فريمون تجي بنينه، وكما قلت لكم والاهم صحيه بزاف. بالنسبه للنقطه اللي حبيت نهضر لكم عليها خواتاتي هي لا ماشينه لافي. كاين بزاف ما ينتبهوش لهاد البزاصه في لا ماشينه لافي. هنا عفوا نستعملوا بغوصادون قديمه عندنا وبديو نقيو في الكوان هذاك تكون كاينه الخمله. انا سيت عليها بزاف لانه عندي قصه مع لا ماشينه لافي، او بالاحرى دراير. كنت السنه الماضيه قبضتني حساسيه وما عرفتش السبه، حتى من بعد عرفت انه الدراير. بالنسبه لي ونبه اي اخت عايشه هنا، انتبهي للدراير تاعك الى هذاك تكون محلوله. انا كيفاه صرالي البروبليم اللي صرالي العام اللي فات، انه الدراير ما كانتش محلوله، صافي كانت تثقب في الحيط كي كانت تنشف. اوكي، من بعد هذيك لا بوسيير اللي كانت تثقب الحيط رجعت ترجع للدار وبدات تخنقني، وانا ما عرفتش السبب علاش راني نتخنق، حتى حكمتني الرجي. ومن بعد كي لغيت الاوفيس وجاو عرفوا انه ما كانش كاين الثقب باش هذاك الحمان تاع كي نجيو نشفوا القش يخرج. لا، دونك انتبهوا بزاف خواتاتي، لانه ممكن تحرق لكم الدار، ممكن سا ديبون. الله يسترنا باذن الله يا رب العالمين. من بعد خواتاتي ما نقي انا تري بيان هذوك لي كوان نتاع لا ماشين، نحكم لانجات تاع التنظيف ونفوت. بالنسبه ليا انا كما قلت لكم سهيت عليها شويه. برك ننصحكم خواتاتي ثاني هذيك الغلاقه من بعد ما تكملوا الغسيل نشفوها باش ما تصداش معاكم. بالنسبه لهذا المقطع خواتاتي اللي كنت هدرت كما راكم تشوفوا،
عفوا ماشي هدرت. كما راكم تشوفوا هذاك المقطع كان اخر يوم في الدراسه هنايا قبل ما يديو العطله، فرحوا الوليدات هكا دي بتي كادو خدموهم بيديهم، وهكا شويه تاع الحلوى، مهم يفرحوا بالعام الجديد باذن الله يا رب العالمين. بالنسبة لهذا المكان خواتاتي هو ليتل جيم. بالنسبة للوليدات كل واحد وكيفاه يحب كل واحد والطفل تاعه لمن يميل، دونك نسيو لو ماكسيموم كيفاه ننميو المواهب تاع وليداتنا ونوفر لهم احسن الظروف باذن الله يا رب العالمين. يقدر كل اولياء يا رب العالمين، يرزق كل محرومة من الذرية الصالحة باذن الله يا رب العالمين. بالنسبه لهذا الجيم اخواتي كنت درت لكم فيه لايف، وكان عندهم عرض هايل بزاف انه الوليدات يديروا فان اكتيفيتيز مده 3 اور، دونك فريمون كان جو هايل بزاف للوليدات. داروا لهم 2 اور كما شفتوا دي زاكتيفيتي. من بعد 1 اور دار لهم سناك، دار لهم الفيش تشيبس، وثاني عطاوهم الكولورياج، عطاوهم لونو مع بعضياتهم. المهم هو هذاك التواصل الاجتماعي بين الوليدات. يا رب العالمين كما قلت لكم يقدرنا باش نربيهم خصوصا هنا في الغربه. من بعد اخواتاتي ما خرجنا كنت عفوا رحت قضيت واحد الصوالح، ومن بعد رحت للستاربكس، كنت محتاجه نجمع شويه في ستاربكس. كما راكم تشوفوا القهوه المفضله عندي ستاربكس، ماشي غير عندي انا، معظم اللي عايشين هنا يعشقوا ستاربكس كما راكم تشوفوا خواتاتي. من بعد خواتاتي راني رايحه نديكم للوالمارت. بالنسبه للوالمارت خواتاتي درت لكم فيه بزاف الفيديوهات، درت لكم فيه جولات عديده، واليوم ديت نديكم جهات تاع السنارات او جديد تاع الصيد. بالنسبه اللي عندهم مواهب في الصيد، بالنسبه لي سبحان الله العظيم كل واحد والمواهب والميولات نتاعه. هنا درت لكم هاد الجوله الخفيفه خواتاتي. تاني وريت لكم الكيك، اجواء الكريسماس كيف راهي عندنا في الحوانيت، الكيكس ديزاين الكوكيز. كما راكم تشوفوا راهم ينباعوا كوكيسات نتيا تزوقيه مع وليداتك. بالنسبه لهاد السيت خواتاتي اللي ما يعرفوهمش، بالنسبه للبنات الجدد هنا في امريكا غادي تلقاو هنا حتى الحبوب الخاصه بالخبز. بالنسبه للاجبان كاين سناك هايل بزاف بالنسبه للناس اللي يخدموا هنا. كما قلت لكم راني نهضر مع الناس اللي جدد ماشي قدام هنايا. سبحان الله العظيم مازلنا نزيدو نعرفو ونتعلمو بزاف صوالح. كما يقولك يا رب العالمين برك يقدرنا انه نتأقلمو كتر وكتر في هذا العالم او في هذا المجتمع اللي رب العالمين كتب لنا ان عفوا انه نعيشو فيه. سي فغي بالنسبه للمغتربات صعيبه باش توالفوا وتأقلموا، باسكو تكونوا كابرين في بلاصه عادات وتقاليد، تجيو لعالم اخر، فريمون عالم اخر، عادات تقاليد اخرى، باش تقضيك شغل من جديد، كل شيء من جديد. يا رب العالمين يقدر كل مغترب يقدره ويصبره على ماليه بإذن الله يا رب العالمين. إن شاء الله يا رب العالمين برك نستمعوا سماع الخير ليهم، هذه أهم نقطة. هنا بالنسبة للبنات اللي جدد توجور راني نأكد لكم على هادو اللي جدد باش ما نجيوش التعاليق السلبيه راكي مخلوعه في امريكا. لا خواتاتي، بيسكو انا كنت نتبع فيديوهات تاع اليوتيوبر اللي عايشين هنا وديت من عندهم بزاف صوالح، وراو بزاف صوالح ومنهم تبعت. اوكي كما قلت لكم غادي تلقاو ريكوتا تشيز، تلقاو ساور كريم بالنسبه للناس اللي بغاو ساور كريم، وراه كل خير موجود. برك لازم الواحد انه يخدم ويتعب باش يقدر يوفر لقمه العيش خصوصا هنا في امريكا. وبالنسبه للناس اللي يهمهم موضوع الاعانات في امريكا، طريقه العيش، راني درت لكم لايف وقلت لكم مرحبا باسئلتكم، وجاوبت شويه الاسئله اللي جاتني في وسط اللايف، ووضحت لكم كيفاه موضوع الاعانات. فوالا خواتاتي كما قلت لكم لا فيديو تاع اليوم حبيت نوع لكم فيه، واهم حاجه لقيتها يا البنات شفتوا لقيت تورنيديسك، رجعت تورنيديكس رجع هاد العام. بون نشتغي هاد العام اوكي
تورنيديكس اللي كان داير واو في الستينيات في الجزائر، واو. كما شفتوا هذا كان داير ب40 دولار خواتاتي، راه في الوول مارت. خواتاتي كما شفتوا لا فيديو تاع اليوم نوعت لكم، وريتكم نهار من حياتي كيفاش يفوت هنا في امريكا، او بالاحرى في سان انطونيو. نتمنى من لا فيديو تاع اليوم ينال اعجابكم. مرحبا باقتراحاتكم، أي تعليق سواء إيجابي أو سلبي مرحبا به، المهم يكون بطريقة محترمة، ويا رب العالمين يقدرنا توجور أن نكونوا في المستوى، ونكونوا بإذن الله يا رب العالمين خفاف ظراف على قلوبكم، والأهم نقدموا محتوى نقي ويرضي الجميع بإذن الله يا رب العالمين. كما قلت لكم بخوتتي في لا فيديو انه شاركت معاكم جديد الصنارات كما راكم تشوفوا. فريمون عالم هايل بزاف، غادي تشوفوا انه حتى الوليدات داير لهم صنارات خاصين بهم، كل واحد وميولات اخواتي، ويا رب العالمين يقدر كل واحد ويرزق كل واحد. ونعاود نقول لكم كل عام وانتم بالف خير، ان شاء الله يا رب العالمين سنة 2022 تكون احسن وافضل من سنة 2021 للجميع، ان شاء الله يا رب العالمين تكون سنة فرح سعادة وامل ثقة طمأنينة. بإذن الله يا رب العالمين، إن شاء الله يا رب العالمين يقوي إيماننا. وكما العادة خواتاتي نقول لكم إلى فيديو قادم إن شاء الله، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامة، باي، خليتكم راحة البال.